راكم كامل بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في غوسيت جديده. الوغ اليوم راح ندير معكم ان شاء الله دي كرواسون فوري بلا كريم. هاد لي كرواسون ما راناش رايحين نديروهم بلا بات فويتي، حنديروهم بلا بات تاع البريوش ونعطوهم لا فورم تاع دي كرواسون، والداخل كيما قلت لكم راح نفوريوهم اون كريم. هاد لا بات راح تجينا بزاف خفيفه كالريشه، ولا كريم كيف تجينا بزاف خفيفه وبزاف بنينه، يوالمو بزاف لقهوه العصر. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا كاس حليب دافي وكاس ماء دافي، وهنايا نص كاس تاع الزيت. بالنسبه للكاس اللي عبرت به الكاس تاع 200 مليلتر. عندي هنايا 4 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، انا استعملت غير 4 نقصت باسكو لي كرواسون تاعنا تاع اليوم كيما قلت لكم رانا رايحين نفوريوهم اون كريم، ولا كريم رايحه تكون حلوه بيان سور. واللي حبت دير لي كرواسون تاعها ساك سون كريم، في بلاصه ما دير 4 مغارف سكر دير نص كاس فوالا. وهنايا عندي مغرفه كبيره تاع الماكله تاع لافاني، وهنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، وهنايا عندي حبيبه ولاد الدجاج والفارينه بيان سور حسب الحاجه وراهي مغربله. بسم الله نبداو لا بريباراسيون ديالنا تاع لي كرواسون. هنايا في ريسيبيون ندير هذاك الكاس تاع الحليب الدافي، نزيد عليه الكاس تاع الماء دافي كيف ونزيدو هادوك 4 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، نخلطوهم بالفويل باش ينسجموا لنا كامل. نزيد عليهم هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، والمغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز. فوالا نخلطوهم كامل غير بالفويل باش ينسجموا لنا كامل بيان. فوالا نزيدوا عليهم هذاك النص كاس تاع الزيت. هاد لي كرواسون راح يجونا بزاف خفاف، هاد لاباط ما شاء الله بزاف خفيفه كما قلت لكم ريشه. فوالا نخلطوهم كامل حتى ينسجموا لنا مليح. و اون ديرني نزيدو هذيك الحبيبه تاع ولاد الدجاج ونوصلوا التحرك. فوالا خلطوهم كامل. هنايا بعد ما خلطنا كامل لي زانغريديون الاولانيين نزيد عليها هنايا كاس تاع الفارينه. فوالا ونزيدوا له رشه تاع الملح باش لي كرواسون ديالنا ما يجوناش سامطين. فوالا في المرحله الاولى نديروا غير كاس تاع فرينه ونخلطوهم بيان بلو فوي حتى تدخل كامل هذيك الفرينه وما توليش تبان. فوالا لازم نديروا هذه المرحله باش لاباط ديالنا تجينا بزاف خفيفه من الداخل كي القطن. فوالا نخلطوها بيان. بعد ما درنا الكاس الاولاني تاع الفرينه وخلطناه بيان بالفوي مع لي زانغريديون الاولانيين، هنايا نبداو نزيدوا لا فارين ديالنا ونطمو لاباط حتى نتحصلوا على العجينه طريه. لازم العجينه تاعنا تكون طريه، ما تيبسوهاش بزاف وما تنشفوهاش، سينو لي كرواسون ديالكم راح يجوكم ثقال. فوالا بسم الله نبداو نطمو لاباط ديالنا غير بالعقل حتى تبدا تنطم معنا. نقعدو نزيدو لها لا فارين غير بالعقل حتى تبدا تنطم. زدت لها كونتيتي وحده اخرى تاع لا فارين ونبدا نطم في العجينه ديالي غير بالعقل حتى نتحصلوا على قوام اللي رانا نحوسوا عليه. كما قلت لكم لازم نطموها طريه باش لي كرواسون ديالنا يجونا بزاف خفاف ويجونا متقبين من الداخل. فوالا نطمو كامل لاباط كما راكم تشوفوا معايا. لاباط ديالنا راهي بدات تنطم وتشد روحها غير بالعقل. الا لقيتوها مخصوصه فرينه تقدروا تزيدوا لها بيان سور. فوالا نطم انايا لاباط ديالي كامل ونرجع. كما قلت لكم ما تيبسوهاش باش المخبوزات ديالكم واللي بريوش ديالكم ما يجوكمش ناشفين. قد ما تخلوا لاباط ديالكم طريه قد ما تحصلوا على نتيجه مليحه. سو بودريت هنايا لو بلون ديالي بلا فارين، حطيت لاباط ديالي وهنايا عندي مغرفه تاع الزبده حنضيفها لها. الزبده تخلينا لاباط ديالنا طريه وخفيفه بزاف. فوالا ونبداو ندخلوا فيها هاد الزبده غير بالعقل حتى تدخل كامل في لاباط ديالنا. نروحوا معاها غير بالعقل سافوها حتى تدخل كامل. واذا لقيتوا لاباط تاعكم تلصق
في سطح العمل ديالكم. كيف رشوه غير بشويه فرينه. فوالا ماشي حاط يبس لكم، ديروا له رشه قليله برك وخدموا لاباط تاعكم بيان مع هذيك الزبده حتى تدخل كامل. فوالا غير بالعقل حتى تفتح كامل. شوفوا كيفاش ولات معايا، غير بالعقل تبدا تدخل لنا كامل في لاباط. فوالا راهي خرجت، نطموها حتى تدخل لنا كامل في لاباط ديالنا. فوالا شوفوا معايا لاباط ديالي بعد ما دخلت لها كامل هذيك الزبده، لا تيكستور تاعها شوفوا شحال طريه هايله ما شاء الله. فوالا نعطيها اون فورم مليحه، نحطها في الريسيبيون ونخليها تروبوزي. حطيت لاباط ديالي هنايا في ان ريسيبيون بروبر، غلفتها بابي فيل وهنايا نغطيها بطرشون بروبر ونخليها تخمر. خلوها تخمر قد ما تقدروا، خلوها تروبوزي بيان باش ابري كي نشكلوا الحبيبات تاع الكرواسون ديالنا ما يحتاج انه نزيدو نخمروهم بيان نعطوهم وقت تانيك في التخمار ديالهم. الوغ قد ما تخلوا لاباط ديالكم تروبوزي قد ما لي كرواسون تاعكم راح يخمروا لكم تمتم ويعطوكم الطوح. نخلي انايا لاباط ديالي تخمر بيان وتروبوزي ونروحوا نوجدوا كيف لا كريم اللي رانا رايحين نفوغيو بها لي كرواسون ديالنا. هنايا رانا رايحين نحضروا كيف لا كريم اللي رانا رايحين نفوغيو بها لي كرواسون تاعنا تاع نهار اليوم. عندي هنايا نص لتر تاع الحليب، وهنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا مايزينا، زوج مغارف كبار تاع ماكله تاع لا فارين، وعند هنايا 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر. وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا عندي لا باتارون غو كراميل. لا كريم ديالي راني حابه ناروماتيزيها بلو غو تاع كراميل، تقدروا ديروها غو كافي، تقدروا ديروها غو شوكولا، كون تقدروا تخلوها سامبل ديروها غو فاني. في المقادير تزيدوا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا فاني. بسم الله نبداو لا بريباراسيون. هنايا هذيك المغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا مايزينا، نزيدوا هذوك الزوج مغارف كبار تاع ماكله تاع لا فارين، ونزيدوا هذوك 3 مغارف كبار تاع السكر. فوالا نخلطوهم كامل بلو فوي ونحطوهم فوق النار باش تختار لنا لا كريم ديالنا تعقد وطيب. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا حطيت لا كاسرول ديالي فوق الفرنو وراني نحرك في لا كريم ديالي، ما تغفلوش عليها باش ما دير لكمش لي غرومو. كي تختار وطيب لا كريم تاعنا تكون واجده. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لا كريم ديالي بعد ما طابت حطيتها في ان ريسيبيون وخليتها بردت بيان. هنايا نزيد عليها مغرفه تاع الزبده، هذيك الزبده هي اللي رايحه تخليها لي خفيفه. فوالا كيما قلت لكم لا كريم ديالي راني حابه نديرها بلو غو كراميل. نضيف عليها هنايا لاغوم تاع الكراميل ونبداو نطلعوها غير بالباتور. بسم الله لا بروميير فيتاس توجور حتى هذيك الزبده تدخل فيها كامل ميم هذاك الكراميل. فوالا ولا كريم ديالنا تولي بزاف خفيفه. نطلعوها مليح ونخلوها تبرد. ديالنا بعد ما ضفنا لها هذيك المغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده ولا غوم تاع الكراميل، ضربتها كيما شفتوني بيان بالباتور. انايا راني رايحه نزيد نخليها تبرد وتزيد تحكم روحها بيان ونحطها في اون بوش ادوي. وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما لاباط ديالي خليتها خمرت بيان، كيما قلت لكم خلوها تخمر مليح باش لي كرواسون ديالكم كي تشكلوهم ما تكونوش اوبليجي تزيدوا تخلوهم يخمروا باش يدوا لكم وقت. نديغازيوها بسم الله، نخرجوا لها كامل هذاك الهواء ديالها ونحوها من الريسيبيون ديالنا ونحطوها في سطح العامل. فوالا نحوها غير بالعقل. رشيت لو بلون ديالي بلا فارين كيما راكم تشوفوا فيا. فوالا ونبداو نبسطوها غير بيدنا. عاونوا روحكم بلا فارين باسكو قلت لكم هاد العجينه بزاف طريه الوغ راهي رايحه تلصق لكم. فوالا
نسيو نخرجوا لها هذاك الهواء ديالها ماشي كامل، من نقصولو. فوالا نديروها على شكل مستطيل ريكتونغل. فوالا ونبداو نحطوا لها كامل الخمور ديالها، ونبداو نحلوها بالحليول. عاونوا روحكم توجور بلا فارين، كي تعاونوا روحكم بلا فارين ماش راح تنشف لكم. فوالا غير شويه رشات صغار ونبداو نحلوها كامل. فوالا اللي حبت تحلها مدوره وتخدم لي كرواسون تاعها تانيك سي اون بون تكنيك، كل وحده كيفاش ولفت تخدم لي كرواسون تاعها. فوالا مالفا نخدمهم بشكل دائري، نفتحها مدوره ونبدا نشكل الحبيبات تاع الكرواسون ديالي. فوالا ميم هاد الطريقه تساعدني. اليوم استعملت لكم هاد الطريقه وان شاء الله في لي فيديو الجايين نزيد ننوع لكم. فوالا نحلوها كامل توجور فاقدوا لاباط تاعكم الا ما لصقتش من تحتها، الا لصقت عاونوا روحكم كما قلت لكم غير بشويه فارينه. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما حليت كامل هاد لاباط ديالي سيو حلوها كامل نيفو واحد بصح ما ترققوهاش. هنايا جبت هاد لارولات ا بيتزا فوالا ونحي لها كامل هاد لي شوت باش العجين ديالي يجيني مستوي. فوالا نسيو نديروه قباله باش الحبيبات تاع الكرواسون ديالنا يجونا فينيين ملاح. فوالا نزيد منها ونبداو نشكلوا هاد الحبيبات تاعنا تاع الكرواسون. فوالا انا نقيس غير بيدي كل وحده باش تستعين، ونبداو نقطعوهم على شكل مثلثات ونسيو نديروهم طوال باش الشكل ديالهم يجينا شباب. فوالا قيسوا غير بصبعكم. فوالا هكذا غير بلا غولات تاع البيتزا تعاونوا روحكم. فوالا نزيد هكذايا نقيس، كل وحده تقيس باش عندها. تقدروا مام تستعينوا ولا تعاونوا روحكم بالكوبات. فوالا هكذايا باش يجوني كامل قد باش الحبه تاع الكرواسون تاعنا تجينا مفينيه. فوالا نزيد نقيس ونكملوا نقسموا كامل الحبات تاع الكرواسون ديالنا بهذا الشكل. نكملهم كامل ونرجع معكم. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بديت نرولي في الحبات تاع الكرواسون ديالي، قسمتهم غير بالموس، درت لهم حله صغيره كم تقدروا تحلوهم تانيك بالكوبات. ونبداو نروليو هاد الحبه تاعنا تاع الكرواسون نروليوها كامل. فوالا حتى نتحصلوا على الشكل المعروف تاع الكرواسون. فوالا نلصقوها مليح منا باش ما تتفتح لناش في لو فور. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا نتحصلوا على هذا الشكل. نكمل كامل انايا الحبيبات ديالي نحطهم في البلاطو ونرجع معكم باش ندهنوهم كيف كيما راكم تشوفوا معايا هنايا. بعد ما شكلت كامل الحبات ديالي تاع الكرواسون هنايا درت حبيبه ولاد الدجاج ودرت لها قطره تاع القهوه وضربتها بالفرشيطه ونجي ندير لهم هنايا لا دوريغ ديالهم. فوالا ندهنوهم كامل من الفوق. القهوه كيف حتعطيهم اون بيل دوريغ، حتعطيهم احمرار شباب. ندهنوهم كامل باش يحمروا لنا كامل في لي كوتي. فوالا نزيد الحبات الثانيه ندهنوهم كامل وراني مشعله لو فور ديالي على لافونس على 180 درجه باش يزيدوا يطلعوا لنا مليح مع السخانه تاع الفور. فوالا ندهنوهم كامل. وهنايا في هاد ليتاب اللي حبيت دير لهم اون ديكوراسيون ندير لهم جلجلان ولا سانوج ولا لي غران دو بافو ولا كل وحده كيفاش تحب ديكوري. انا راني حابه نخليهم سامبل، لا ديكوراسيون نديرها لهم على الاخر ان شاء الله بعد ما يطيبوا. فوالا نكمل ندهن كامل هاد الحبيبات تاعي تاع الكرواسون نحطهم يطيبوا في الفوق ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجدوا. هامليك لي كرواسون ديالنا بعد ما طابوا وخرجتهم من الفوق كما راكم تشوفوا معايا طابوا ما شاء الله بيان دوري هايلين. راهم سخونين شويه، شوفوا كيفاش جاو من التحت.
شوفوا كيفاش طابوا ما شاء الله. شوفوا شحال طريين هايلين. كما قلت لكم العجينه هذه ما شاء الله بزاف هايله. نزيد نوري لكم وحده. شوفوا شحال طريين فوالا وخفاف ميم طيابهم شباب كما راكم تشوفوا معنا. فوالا كما قلت لكم لي كرواسون تاع نهار اليوم حبيت نديرهم فوغي بون كريم. الوغ بيان سور نقسموا الكرواسون ديالنا. جبت هنايا موس تاع الخبز موس تاع المنشار ونبداو نقسموا الكرواسون ديالنا. خلوه حتى يبرد كومبليتوم باش ما يطلق لكمش الفتات. نقسموه مليح نشوفوا كيفاش جانا من داخل. بسم الله. شوفوا كيفاش جانا ما شاء الله هايل. فوالا بزاف خفيف. فوالا كما قلت لكم العجينه تجينا متقبه هايل بزاف ناجح. ننصحكم ان شاء الله باش تجربوا هاد العجينه بات هايله. فوالا وهنايا كما راكم تشوفوا معايا جبت هذيك لا كريم اللي خدمناها كيف غو كراميل درتها في اون بوش ادوي ونبداو نفوغيو هاد الحبيبات تاع الكرواسون ديالنا. فوالا راهم شويه سخونين لازم تخلوهم يبردوا بيان ونبداو نديرو لهم الشكل ديالهم. فوالا خرجوا شويه يدكم باش الشكل تاعها يجينا شباب. فوالا ونغلقوا الحبات تاع الكرواسون ديالنا ونتحصلوا على هذا الشكل. شوفوا شحال شابين ما شاء الله. فوالا عمليه بزاف سهله والحبات تاع الكرواسون ديالنا تخرج ما شاء الله بيان بريزونطابل. فوالا نكمل انايا كامل هاد الحبات ديالي ونتلاقاو ان شاء الله في لا ديكوراسيون. هامليك لي كرواسون ديالنا بعد ما فوغيتهم كامل بلا كريم. هنايا نجو نديرو كيف لا ديكوراسيون. فوالا بالنسبه لا ديكوراسيون كيما نقول لكم توجور كل وحده كيفاش تحب ديكوري وسولون واش عندكم في الدار. هنايا كاني راني نرش فيهم سكر غلاس. فوالا يجو بزاف شابين. فوالا كما راكم تشوفوا معايا كاني درت لهم ديكوراسيون خفيفه بسكر غلاس. وهنايا كاني راني رايحه ندير لهم ديكوراسيون خفيفه تانيك بالناباج ولا لا جولي دوبتها شويه في الميكرووند. فوالا وندهنوهم من الفوق باش يعطونا هذيك لا بريونس. دهنوهم كامل باش يجوا يبرقوا ويجوا شابين. فوالا ونديروا لهم شويه فيرميسال تاع الشوكولا سي او شوا. اللي حبت دير لي زاموندي فيلي دير، اللي حبت دير لهم عسل دير. كل واحد يدير الشيء اللي يقدر عليه والشي اللي عنده. فوالا نزيدو حبه ندهنوها كامل بالناباج. فوالا ونلصقوا لها من الفوق هاد الفيرميسال تاع الشوكولا. كيما راكم تشوفوا معايا هامليك لي كرواسون ديالنا فوغي بعد ما وجدوا فريمون خرجوا ما شاء الله. ريحتهم راهي دايره حاله سورتو هذيك لا كريم راهي تعبق بريحه الكراميل. كما شفتوا طريقه سهله ميم لي زانغريديون ساهلين ماشي مكلفين وانتوما خدمتو دي كرواسون بنان وشابين. ميم هاد لا كريم هاديه تقدروا تحشوا بها بزاف المخبوزات ديالكم لي بريوش. ميم تقدروا ديروهم تانيك في لي تارتولات. نوريكم من قريب كيفاش جاونا. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا جاونا ما شاء الله بزاف متحوفين يوالموا بزاف مع قهوه العصر. هذه هي لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم وهذه هي الوصفه ديالنا اللي كانت كرواسون فوغي بون كريم غو كراميل. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. الا عجبتكم لا فيديو هذه ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده مع وصفه جديده. مع السلامه.